خواطر الشارع ماشي بجنازته. اصل انا مش عارف اطلع. لا تعليق لا تعليق. تقول لي صفحه كام؟ هي صفحه 88. اصل ده عمر عمر يا خالي. صفحه كام؟ 88. لا انا كنت عايز اشوف تعليقه على الشعر ده بالذات. لا لانه الشعر الشعر المفروض يعني ما يتكلمش كتير عن شعره، وانا ما كنتش عارف نظام التوقيع ده اول مره يعني ابقى مهم ويتعمل لي حفل التوقيع. ونشكر اشكرك يا استاذ، انت منحاز زي استاذ. تعمل حفل التوقيع يعني اول مره اعمل حفل التوقيع لكتاب بعد يجي 160 كتاب ما شاء الله. فمعلش مانيش عارف الطقس ايه، فهو طالب قصيده يعني احاول اقولها. هنحاول في حفلة التوقيع ان احنا نسمع مشترك من حضرتك. طيب انا بقسمها بالصدفة كده الواحد نقرب من وجهة نظرك في انتقاء مثلا المختارات الشعرية اللي حضرتك انتقيتها في الشعر وسنين قد ايه كانت رصد لحالات شعورية متعلقة بحالة الشعر نفسها كمادة، طقوس الشعراء، المرثيات اللي حضرتك كاتبها في الشعراء. من كل ناحية وردة من كل وادي. خواطر شاعر ماشي في جنازته، وهي قصيدة يعني كويس اللي هو اختارها برضه لأنها بتعبر عن حالة وبهديها إلى كل الشعراء اللي ماتوا على فجأة أو بدون وما لحقتش الدنيا تسمع رمتهم. آخرته فاست على عينيك الغربة، ياللي ضاع عمرك مسيرة للمسيرة، عشتها متهوم بفقدان البصيرة، ومت متسمم بأكاذيب الأطباء. كل اللي تشرته على ذنبي حستوفيه، آه يا بديل الموت أنا في عرضك، أنا هل يا معاندت هوايا صدقتك، بدلت وقت الفرح مع حسرتي بوقتك. لا صوت يعلو كل شيء للوطن للحزب للعمال، فلا أزيتك بكلمة جمر أو هم، فلا أزيتك بكلمة جهر أو همسة، ولا ابتليتك برأي وكان في يدك فيه الحزن غصب وكمت في الموال، بوهم إمكان أفادي مكامن الخسة. لو بكرة يجي على الوهم اللي عايش فيه إذا عشت تداريك على راحة الكذب، صدقتك بقلب شريك، مع إن طول عمري عارف إني مقتول بيك يا مذبوح بيك. بقلوب الفتيات البكر وقصور البلاب جاي لك أدق الباب من ورا ظهر العسكر، وكل ما حقدر ألمه من أغنيات لها معنى في طفولتي بحروف كل لغات الأرض في أكبرها كتاب، يمكن تسمعني وتعاود تصحى علشان الدنيا حطت في عينيها حصوة ملح، وجات لك وانت المولود الحافي العريان تستر عرضك فتموت لابس وقاب. ازعل وما تكتمش الآه اللي وجعت قلبك من ألعيب صبيان السوق القلاب، عبيد الملك الفرد العاطي الوهاب، خصيان الورق الكذاب هاموش الأحزاب. قوم اتباهى عليهم باهي بذنبك، واعلنها بالفم المليان من قلبك، إنك مع إنك نايم ميت لساك واقف حي وإنسان عاصي على النسيان، لأنك يا ربيت الفقر القهر الجوع الحرمان ما أخدتش أي نشان، وما سبتش في دراع الدنيا ولا في دراع أصحابك عض ناب. خايف خايف يغرقني بحر الدموع اللي في عيونكم هيغسلني، كل العواطف تايهة عن روحها والخلق مسمومة بدواء جروحها، ماتت مشاعرها في ملامحها، حين سلمت غصب زهر شجرها لريحها، فلا عارفه مين اصطفاها وبكل حب حباها ولا مين مجرحها، فرحها كدبا وهو ناوي يفضحها،
أفرحها بحزني خنقني. اتبسموا اتبسموا وانتم بترسوني، يمكن في آخر الدفنة تلقوني ببيع قصيدي للي نكروني. أنا ببكي حسرة تاريخ أحزاني وزهوني، أيام ما كنت بشط في جنوني، بعد ما تكفنت أحلامي في ظنوني. ولا حد منكم عايز يصدقني ولا يجاملني، ولو بالضحك على ده فسامحوني على قلته مسكين. كل منا شايل علته جواه، لكن شاعر شايل كافة علل المخاليق يا ولدان. لذا تلاقيه في ساعات يفرح بنواية بلحة أو حبة تين، وساعات يزعل من عقد الياسمين، وساعات تكويه الفرحة اللي في سكك العاشقين سرقاه، فيخلط زي الأطفال ما بين الحلم الحدوتة والبني آدمين. يصعب دمعه حتى في ساعات اليأس عليه، ولما الكب يعشش حواليه ويشاركه في قوت ولاده ولا يكفيه، ويحط عليه العين يرزيه حين يستكتر فيه عفته على قلة زاده، فيحز على رقبته وحز السكين عايزه يكتم ويدار الآه، يرقص في الزفة عن عينك يا يخش الشك. يبقى الشاعر ما بين الاتنين، يا يحط على الجيفة مكسور الجناحين، محصور متحاصر بالزور المتعلق في رميز الحق، يا يتحامى بكلمة لأ، ولو مرة في سره يتمزع قلبه المقهور بالعلل القومية ينشأ. Thank you.